اليوم غادي نهضروا على المدرب في نجاح اي فريق. المدرب ما كيعطيش غير تعليمات، ولكن هو اللي كيخلق الانسجام بين اللاعبين وكيستغل الامكانيات ديالهم. كلنا شفنا مدرب جديد ديال يعقوب المنصور، اللهم بارك، الفريق غادي في واحد المستوى مزيان. المدربين في البطولة قدروا يديروا تغيير كبير في الفراقي ديالهم وكيقدموا مستوى زوين، اللهم بارك، ولكن كاين اللي ما عطاش مع الفريق ديالو. وانتم بالنسبة لكم شكون هو احسن مدرب هذا الموسم؟ الدوري المغربي عنده الامكانيات باش يكون من بين افضل في افريقيا، حيت المواهب كاينين اللهم بارك، والجمهور حتى هو حاضر بالجهد. الشعب المغربي عزيز عليه الكره، ولكن خص بزاف ديال الخدمة سواء في التنظيم او في التكوين ديال اللاعبين. ديما كيكون فيها الضغط كبير واجواء استثنائية ديال بصح، بحال الماتش ديال الوداد والتواركه. وانتوما شكون هو احسن ماتش تفرجتوا فيه هذا الموسم؟ بعض المرات الفرقة ما كيكونوش عندها اسماء كبيرة بزاف بحال الوداد والرجاء ولا الجيش الملكي ديال الفرق، كيكون صعيب بزاف يتغلب عليها اي فريق. على الروح القتالية داخل الفرق، لكن عندها روح كبيرة في الملعب وكتقاتل حتى لاخر دقيقة. نتوما جاوبوني في التعليقات، واش الروح القتالية كافيه باش الفريق يدي لقب البطولة المغربية؟ جاوبوني في التعليقات، وما تنسوش like وتبارطاجيو وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد. نشوفكم في فيديو.